أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد وفقنا الله تعالى لنشهد رمضان، واليوم هو آخر جمعة من رمضان هذا، ومن منة الله تعالى أنه وفق الكثيرين منا لأداء العبادات والصيام، ولكن علينا أن ننتبه إلى أن هدفنا لا يتحقق بمجرد صيام رمضان أو أداء العبادات فيه، بل إن الله تعالى نصحنا ووجهنا بأن نكون عبادا له على الدوام، وأن نسعى لأداء حق عباداته. فمن وفق في هذه الأيام للاهتمام بالصلوات وصلاة الجماعة وأداء النوافل وقراءة القرآن الكريم والعمل به، فمن واجبه الآن أن يستمر في هذه الحسنات. عندما نستمر في هذه الأعمال الصالحة يمكننا أن نحقق الهدف الذي بينه الله تعالى من خلق الإنسان. وفي هذا الزمان جددنا عهدنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، لذا علينا أن نستمر بجهودنا الكاملة للعمل بهذا، وأن ندعو الله تعالى فيما تبقى من أيام رمضان أن يوفقنا للاستمرار في هذه الحسنات مستقبلا بفضل بركات هذا الشهر. وألا ننسى بعد رمضان تلك الأعمال الصالحة التي كنا نقوم بها بأمر من الله تعالى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المؤمن الحقيقي هو من يهتم بالصلاة من صلاة إلى أخرى، ومن جمعة إلى أخرى، ومن رمضان إلى آخر، أي أنه ينتظر قدومها ليؤدي العبادة مرة أخرى، وخلال تلك الفترة يستمر في أداء الحسنات التي أمر الله تعالى بها، وتكون هذه العبادات كفارة للأخطاء الصغيرة والذنوب، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنهن مكفرات لما بينهن. وكما أن رمضان مهم، كذلك كل صلاة وكل جمعة مهمة، وليست الجمعة الأخيرة فقط من رمضان مباركة، بل كل جمعة مباركة. في هذا العصر كما قلت أرسل الله تعالى حضرة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام ووفقنا لقبوله،
لقد قدم لجماعته نصائح لا تحصى حول كيفية أن تصبحوا مسلمين حقيقيين، وأن تصبحوا عبادا حقيقيين لله تعالى، وأن تصبحوا أفرادا من أمة النبي صلى الله عليه وسلم. فينبغي علينا أن نتذكر هذه الأمور. وفي إحدى المناسبات قال ناصحا: لقد نصحت جماعتي مرارا ألا يعتمدوا على البيعة وحدها، لن تنالوا النجاة ما لم تصلوا إلى حقيقتها. المكتفي بالقشر يحرم من اللب. إن لم يكن المريد ملتزما لن ينفعه صلاح المرشد. إن القول بأنني قد بايعت شيخا معينا أو أنني قد انضممت لبيعة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام فقد حصلت على الكثير. قال عليه السلام: لا، هذا غير ممكن طالما أننا أنفسنا لسنا من العاملين، فإن هذه البيعة لن تجلب لنا أي فائدة. وضرب مثالا على ذلك قائلا: إنه كمن يذهب إلى الطبيب، فإذا وصف الطبيب وصفة واحتفظ بها المريض في خزانة فلن تنفعه قط، لأن الفائدة إنما تتحقق نتيجة العمل بما هو مكتوب فيها. يستخدم الأدوية. قال عليه السلام: إنني كتبت كتابا سفينة نوح، اقرأوا كتاب سفينة نوح مرارا، فيه نصائح لكم، وعندما تقرؤونه مرارا وتتبعون النصائح وتسعون لقضاء حياتكم وفقا لما هو مكتوب فيه من أوامر الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم، فحينها ستكون حياتكم ناجحة، وهذا هو الشيء الذي سيفيدكم في البيعة. قال عليه السلام بأن الله تعالى يقول: لقد أفلح من زكاها، أي الذي زكى نفسه قد حقق غايته. إذا عمدتم له استفدتم. ثم ضرب مثالا فقال: هناك الآلاف من اللصوص والزناة ومرتكبو المنكرات وشاربو الخمر والأشرار الذين يدعون أنهم من أمة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن هل هم كذلك بالفعل؟ كلا، ليس من أمته إلا من يلتزم بتعاليمه تماما. وإذا لم يلتزم بالتعاليم فلا يمكن أن يسمى من الأمة، بل هو يسيء إلى النبي صلى الله عليه وسلم. لذلك يجب علينا أن نتذكر دائما أننا يجب أن نكيف أعمالنا وفقا للتعاليم الإسلامية التي هي أوامر الله تعالى، والتي أرشدنا إليها النبي صلى الله عليه وسلم، والتي وجه انتباهنا إليها حضرة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام في هذا الزمان. قال عليه السلام في أحد المواضع: إذا دخلتم في هذه الجماعة فعليكم العمل بتعاليمها. قال: بعد الدخول في الجماعة تأتي المصائب أيضا، وإذا لم تأتي المصائب فكيف يمكن الحصول على الثواب؟ قال: إن نبي الله صلى الله عليه وسلم تحمل الأذى في مكة لمدة 13 عاما، وأنتم لا تستطيعون تقدير ذلك الأذى، لذلك تذكروا دائما أن المصائب تأتي. ولكن عندما كانت هذه المصائب تنزل بالصحابة في مكة وبالنبي صلى الله عليه وسلم أيضا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم علم الصبر في ذلك الوقت. وما كانت النتيجة؟ النتيجة كانت أن العدو هلك في النهاية. قال: الزمن موشك على ألا تروا فيه هؤلاء الأشرار الذين يعارضونكم. هذه هي الظروف في هذا الزمن أيضا. لقد أراد الله تعالى أن ينشر في العالم هذه الجماعة الطاهرة،
إن الناس يؤذونكم في العصر الحاضر لقلة عددكم، لكن عندما تكثر الجماعة سيسكتون تلقائيا. هذا هو طريق الدنيا، وهذا ما نراه في تاريخ الأنبياء. قال: فلو شاء الله لما آذوا ولما ولد هؤلاء المؤذون، لكن الله تعالى يريد أن يعلم الصبر بسببهم. إن الله تعالى يملك جميع القوى، وهو قادر على وقف أيدي هؤلاء الظالمين، ولكنه يريد أيضا اختبارنا ليعلم مدى صبرنا وكيف ننشئ علاقتنا مع الله تعالى. وهل عباداتنا في أيام رمضان فقط من أجل الله تعالى؟ هل نريد أن نجعل هذه العبادات جزءا دائما من حياتنا؟ وهل نحن فعلا نجعلها كذلك؟ إذا لم يكن الأمر كذلك فلا شيء. وإذا كنا نفعل ذلك ونحن راضون بقضاء الله تعالى مع الصبر، ونحن ندعو أيضا، فإن الله تعالى سينجينا من أعدائنا، ثم سترون كيف سينقذكم الله تعالى من هذه المصائب. قال حضرته: إن الصبر أيضا عبادة، الصبر أيضا من العبادة. يقول الله تعالى: إن الصابرين سينالون أجرا بغير حساب، أي سوف ينعم عليهم بلا حساب، فهذا الأجر للصابرين فقط. لم يعد الله تعالى مثل هذا الوعد للذين يقومون بعبادات أخرى. إذا كان أحد يعيش في حماية إنسان آخر وتعرض للأذى، تثور غيرة الحامي فيهلك المؤذي، أي أن الله تعالى ستأخذه الغيرة عندما نصبر وننحني أمامه وندعو. بعض الناس يظهرون نفاذ الصبر. نعم، هناك معاناة كبيرة في بعض الأماكن، خاصة في باكستان، لكن الله تعالى يتوقع منا هذا، وقد نصحنا المسيح الموعود عليه السلام أن اصبروا. ليس فقط أننا دعونا في رمضان هذا، بل إذا جعلنا هذه الدعوات والأعمال الصالحة جزءا دائما من حياتنا، فعندها فقط سننتفع. لقد قال عليه السلام بثقة كبيرة: كذلك إن جماعتنا في حماية الله وبتحمل الأذى يتقوى الإيمان، وأما الصبر فلا يضاهيه شيء. فهذه هي الأمور التي إذا تذكرناها فسوف نتقدم بإذن الله تعالى، ولن يستطيع العدو أبدا أن يضع عائقا في طريق أعمالنا، لن يستطيع أبدا أن يضع عائقا في طريق خططنا، ولكن الشرط هو أن تكون أعمالنا صالحة، وأن نقوم بكل شيء ابتغاء لرضا الله تعالى. قال حضرته عليه السلام في موضع: لا تتوجهوا إلى الدنيا، بل توجهوا إلى الله تعالى، وعندما تتجهون إلى الله تعالى فسترون كيف ييسر الله تعالى لكم الأمور. ثم يقول عليه السلام ناصحا بالاتقاء: يخبرنا التاريخ أن المسلم الصادق يتضطر إلى الصبر في البداية. لقد أتى على الصحابة رضوان الله عليهم أيضا زمنا عاشوا فيه بأكل أوراق الشجر، وفي بعض الأحيان لم تتيسر لهم حتى قطعة خبز. لا يمكن لأحد أن يسدي الخير إلى أي شخص حتى يقدر الله تعالى ذلك الخير، أي إذا أراد الله أن يفعل الخير عندها فقط يتم الخير من الناس أيضا. عندما يسلك الإنسان مسلك التقوى يفتح الله تعالى له الأبواب. إنه ظنكم فقط أن الناس سيفعلون بكم الخير، لكن ما لم تكن إرادة الله أن يتم الخير، فمهما حاولتم لن يستطيع الناس فعل الخير. ومن الضروري الخضوع إلى الله تعالى للسير على طريق الخير، وعندما نحصل على رضاه تعالى
وعندما نبدأ بالسير على طريق التقوى سيفتح الله تعالى أبواب فضله إن شاء الله تعالى. فقال عليه السلام: آمنوا بالله تعالى إيمانا صادقا وبه تنالون كل شيء، لأن الله تعالى يقول: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ويهيئ له سهولة ويسرا من أمره من حيث لا يتوقع. فيجب أن نتذكر هذه الأمور إذا أردنا أن نجعل حياتنا ناجحة وأردنا الاستفادة من بركات منوطة بشهر رمضان الحالي أو بكل رمضان. وقال عليه السلام عن حقوق العباد أيضا: اجلسوا معا متحابين، بقدر ما تحبون بعضكم بعضا سيحبكم الله تعالى بالقدر نفسه. اعلموا أنه لا يقتصر الأمر على العبادات الظاهرية فقط، بل يجب أن نستمر دائما في إبداء الأخلاق الفاضلة التي يتولد الاهتمام بها عند الكثيرين في شهر رمضان، كما يخبرون عنها أيضا بعضهم البعض، وأن ننهي الخلافات والمشاكل البسيطة والنزاعات الصغيرة التي تنشأ بيننا حول أمور صغيرة، وأن نعيش حياة مليئة بالحب والمودة المتبادلة. عندما نفعل ذلك ستنهمر علينا أمطار أفضال الله تعالى. ثم قال عليه السلام ناصحا في مكان آخر: يجب على جماعتنا أن يتحلوا بتقوى الله في هذا الزمن المليء بالمفاسد التي تهب فيه رياح الضلال والغفلة من كل حدب وصوب. انظروا الآن، هل من وسيلة لا تستخدم في هذه الأيام للدفع إلى الضلال؟ ترى أن أنواع المحاولات جارية، وكل أنواع وسائل الإعلام مشغولة في هذا العمل حاليا، وقد بدأ أهل الدنيا باستخدام كل وسيلة للإضلال والإغواء والغفلة وللإبعاد عن الله تعالى. ففي هذا الوقت يجب علينا، نحن الذين ندعي أننا آمنا بالمسيح الموعود عليه السلام، لتجديد الدين وللنشأة الثانية للإسلام في هذا الزمن، أن نحاول اجتناب هذه الأمور. فلنفحص أنفسنا، كم منا يتجنبها؟ يجب أن نراجع حال الشباب وكبار السن والنساء والأطفال أيضا. يقول عليه السلام: إن حال الدنيا هو أنه لا توجد عظمة لأوامر الله تعالى في القلوب، ولا اهتمام بالحقوق والوصايا، أي لم يعد هناك اهتمام بما نصحنا الله به. يقول عليه السلام: هناك انهماك مفرط في الدنيا ومشاغلها، وإذا فحصنا أنفسنا لوجدنا أن هذه الأمور موجودة فينا أيضا، حيث هناك انهماك كبير في أعمال الدنيا. في بعض الأحيان ينسى الناس الصلاة، ولا يهتمون بصلاة الجمعة أيضا، ولا يهتمون ببعض الأعمال الصالحة الأخرى، ويحاولون أخذ حقهم بالتعدي على حقوق الآخرين. هذه الأمور لا يمكن أن تقربنا من الله تعالى. فمن جهة نحن ندعو الله في رمضان أن يوفقنا لكسب الخير وأن يقضي احتياجاتنا، فإذا أردنا ذلك يجب أن نعمل بما أمرنا الله تعالى به. علينا أن نبذل الجهد أيضا، فالدعاء وحده لا يكفي. يتابع حضرته عليه السلام قائلا: إن الناس المنغمسين في الدنيا إذا تعرضوا لخسارة دنيوية يبدأون في الصراخ والبكاء، وكما قلت سابقا يضيعون حق الله تعالى ليجتنبوا خسائر دنيوية، ولا يهتمون بأداء حق الله تعالى سواء أأدوها أم لا، ولا يعملون بأوامر الله تعالى، ولا يؤدون حقوق الناس. يدخلون في قضايا ومحاكمات خاطئة من أجل إذلال الآخرين، يقدمون حججا خاطئة ويأتون بأدلة كاذبة بناء على طلب المحامين. المحامون أيضا يحاولون تقديم حجج كاذبة ويدلون بشهادات كاذبة. فإذا كان الحال على هذا المنوال، فكيف يمكن أن يكون الله تعالى معنا؟
إذا أردنا أن يكون الله تعالى معنا فمن الضروري أن نوجه اهتمامنا إلى كسب الخير ونسعى للعمل بأوامر الله تعالى. يقول عليه السلام: ما داموا في حالة ضعف لا يجرؤون على ارتكاب الإثم ويظلون متوجهين إلى الله تعالى، ولكن عندما تسنح لهم الفرصة يسارعون لارتكاب الكذب والمعاصي، أي عندما تتيسر لهم السهولة والراحة ينسون أن الله تعالى هو من منحنا هذه السهولة والراحة، ويتناسون كيف كانت حالتهم قبل ذلك. إن مقتضى شكر الله تعالى هو أن نستمر في الأعمال الصالحة ولا نحاول أبدا اغتصاب حقوق الله وحقوق عباده. إذا كنا نغتصب الحقوق فإن السبب وراء ذلك هو أننا لا نملك التقوى الحقيقية. قال عليه السلام: إذا كان الإنسان يتحلى بالتقوى الحقيقية فلا يمكن أن يرتكب مثل هذه الأعمال. إن جزءا كبيرا من الأحاديث ما زال موجودا، والبركات الأخرى أيضا موجودة، ولكن لا يوجد الإيمان في القلوب ولا يعمل أحد بحسبه. أي هناك كثيرون يتحدثون عن الأحاديث والقرآن، ولكن حالتهم الإيمانية هي أنهم لا يعملون بما جاء فيه. لقد بعثني الله تعالى لتنشأ هذه الأشياء من جديد، حين رأى الله تعالى أن المجال خال، فلم ترد ألوهيته أن يبقى هذا المجال خاليا ويبقى الناس بعيدين على هذا النحو، لذا يريد الله أن يخلق الآن مقابلهم قوما أحياء آخرين. لذلك إن الهدف من تبليغ دعوتنا هو أن ينال الناس حياة التقوى. أي قد شكلنا قوما جديدا ببيعة سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، فلا بد لنا من التحلي بالتقوى، وهذا واجبنا. ثم يقول عليه السلام: إن التقوى ليست شيئا يحصل عليه الإنسان بمجرد الكلام، بل إن الشيطان يغوي، وهو يغوي المتقين أيضا. ثم ضرب عليه السلام مثالا على ذلك قائلا: إذا وضعتم قليلا من الحلوى في مكان تنهال عليها نمل كثير، هذا هو حال الذنوب التي يرتكبها الإنسان بإغواء الشيطان، وبها يعرف حال ضعفه، أي كم هو ضعيف. يزعم المرء أنه أصبح صالحا جدا وأنه يعمل بالتقوى كثيرا، لكن الشيطان يهاجمه، وعندها يدرك أنه لم ينجو من هجوم الشيطان بعد، ولم يدخل في حماية الله تماما. لو شاء الله تعالى لما جعل في الإنسان مثل هذا الضعف، بمعنى أنه بمجرد أن يقوم أحد بعمل صالح يسير يظن أنه أصبح من المتقين كما قلت من قبل، فهذه ليست التقوى الحقيقية، لأن الشيطان يهاجمها بالطريقة نفسها التي ضرب لها عليه السلام مثلا قائلا: كما أن النمل ينهال على الحلوى، كذلك يهاجم الشيطان لإثارته ليغويه أنه أصبح صالحا جدا. عندما تكون حالة الإنسان كذلك فإنه يبتعد عن الأعمال الصالحة ويتولد فيه الكبر. يقول عليه السلام: إن السائرين على التقوى يتخذون كل خطوة بحذر شديد، وهذا يمكن أن يحدث فقط عندما يدرك الإنسان أن مصدر كل قوة هو ذات الله، وأنه ليس لأي نبي أو رسول القدرة على منح القوة من عنده. نعم، ينال المرء البركات من الأنبياء والرسل بالعمل بتعاليمهم، لكن القوة والقدرة بيد الله تعالى وحده، والأنبياء والرسل أيضا يوجهون نحوه ويطلبون من أتباعهم أن يطلبوا القوة والقدرة من الله تعالى. وعندما تأتي هذه القوة للإنسان من الله تعالى يحدث فيه التغيير.
وللحصول عليها لا بد من اللجوء إلى الدعاء، والصلاة هي العمل الصالح الوحيد الذي يزيل الضعف الشيطاني، وهذا ما يسمى بالدعاء. يريد الشيطان أن يبقى الإنسان ضعيفا فيها، لأنه يعلم أنه بقدر ما يصلح الإنسان نفسه سيفعل ذلك بهذه الوسيلة، فلا بد لهذا الغرض من التطهير والتزكية. فما دامت القذارة موجودة في الإنسان يحبه الشيطان. لذا فإن شرط الطهارة والنظافة هو الالتزام بالصلاة، وقد استفدنا في رمضان الحالي من حيث أننا أدينا الصلاة بانتظام، ووجهنا اهتمامنا إليها وركزنا على أداء النوافل. يقول المسيح الموعود عليه السلام: إذا أردنا التخلص من الشيطان بشكل دائم والسير على التقوى، فإن الشرط هو أن نوجه اهتمامنا نحو العبادة. وعندما تكون عبادة الإنسان كالتي تؤدى بإتقان، والتي تتم وفقا لأوامر الله تعالى، والتي لا يوجد فيها أي نوع من الرياء والتظاهر، فإن ذلك الإنسان سيكون دائما محميا من هجمات الشيطان، وسيبقى في حماية الله تعالى. ثم قال عليه السلام عن التقوى: من الضروري لإحراز لقب المتقي أن يعزم المرء على اجتناب كبائر الذنوب مثل الزنا والسرقة وغصب الحقوق والرياء والعجب والتحقير والبخل، ويهجرها نهائيا، ويجتنب الأخلاق الرذيلة كلها، ويتقدم مقابلها في التخلق بالأخلاق الفاضلة. لكن هذا وحده ليس كافيا، بل عندما تنشأ الأخلاق الحسنة في مقابل الأخلاق الرذيلة، فستنشأ التقوى الحقيقية. فإن إزالة السيئات والخطوة نحو الحسنات هو الشيء الأساسي. إن التخلي عن الأخلاق السيئة والتحلي بالأخلاق الحسنة هو الشيء الأساسي. التقوى ليست مجرد تجنب الشر، بل التقوى هي تجنب الشر وفعل الخير. ثم ما الذي ينبغي التركيز عليه من الحسنات؟ قال حضرته عليه السلام: ينبغي للمرء أن يقابل الناس بالدماثة وحسن الخلق والمواساة، ويبدي الوفاء الحق والصدق مع الله تعالى، ويبحث عن مقام محمود عند الله في خدمة الخلق، أي أن يسعى المرء ليوفق للأعمال التي ترضي الله وتكون جديرة بالثناء عليها. فبهذه الأمور يسمى المرء متقيا، وإن الذين يحرزون هذه الأمور هم المتقون في الحقيقة، ويصبح الله تعالى متوليا لهم، لأنه بنفسه يقول في حقهم: لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ويقول عنهم في مكان آخر: وهو يتولى الصالحين. وقد ورد في الحديث أن الله يكون أيديهم التي يبطشون بها، وأبصارهم التي يبصرون بها، وآذانهم التي يسمعون بها، وأرجلهم التي يمشون بها. وفي حديث آخر ورد: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. وفي موضع آخر قال الله تعالى: عندما يهاجم أحد ولي الله فإن الله تعالى يصول عليه كما تصول اللبؤة إذا أخذ أحد شبلها. هذا هو الطريق الحقيقي للاستفادة من رحمة الله، فكلما تقدم الإنسان نحو الله خطوة، تقدم الله تعالى إليه بخطوات. إن رحمات الله الخالصة لا ترافق الجميع، لذا تصبح آية لمن ترافقه. لقد رافقت النبي صلى الله عليه وسلم آيات أكثر من الجميع،
بحيث لاحظوا كم بذل أعداء رسول الله صلى الله عليه وسلم من مساع لإفشاله في مرامه، ولكنها لم تنجح قط، بل إنهم خططوا لقتله ولكن فشلوا وخابوا في نهاية المطاف. يقول حضرته: ولا بد من الاستمرار في إنشاء حب الله في قلوبكم والشعور بعظمته، وما من شيء أنفع في هذا الشأن من الصلاة. الشيء الأساسي هو تقديم الحسنات في حضرة الله تعالى وأداء حق عبادته. وقال حضرته بأن أعلى شيء لذلك هو الصلاة. لقد مررنا برمضان، ومررنا بحالة الصلوات وبحالة كسب الحسنات، والآن من الضروري أن نستمر في هذه الأمور وأن نجعلها جزءا دائما من حياتنا لاجتذاب رحمة الله تعالى. وهذه الأمور ضرورية ولا بد منها. قال حضرته: الصيام يأتي بعد سنة، والزكاة لا يؤديها إلا صاحب النصاب، أي تجب الزكاة على الذي يملك الأموال ولا تفرض على الجميع. لا شك أن أداءها حسنة أيضا، ولكن الصلاة لا بد أن يصليها كل إنسان أيا كان وضعه 5 مرات يوميا، ولا بد أن يصليها سواء كان غنيا أو فقيرا، كبيرا كان أم صغيرا. فلا تضيعوها أبدا، بل واظبوا عليها وصلوها موقنين بأنكم ماثلون أمام القدير الذي لو شاء لقبلها حالا. أي ينبغي أن يكون الإيمان قويا بحيث يوقن أنه ماثل أمام الله القادر والقوي لدرجة يقدر على استجابة دعاء حالا إذا شاء. قال حضرته: إن الحكام الدنيويين محتاجون إلى الكنوز، وهم في خوف دائم من نفاد كنوزهم ومن الإفلاس. تأتيهم الكنوز وتمتلئ خزائنهم، ولكن تراودهم الأفكار دوما أنهم إذا أنفقوها بلا رادع ووازع فإنها ستخلو وتنفد. هذه هي الحال في العالم الغربي اليوم، فإنهم كانوا يعتبرون أنفسهم أثرياء جدا، وكانوا يعتقدون أن لديهم ثروة كبيرة لن تنفذ أبدا، لكن الظروف أصبحت سيئة للغاية. إن اقتصاد كل بلد يتجه نحو الدمار، والتضخم يتزايد، وقيمة العملة تنخفض، وقيمة الجنيه تنخفض، وقيمة الدولار تهبط، وقد نشأت حالة من الفوضى فأصبحوا قلقين، ولذلك فرضوا الكثير من القيود. أما كنز الله فلا نفاد له، وغاية ما يحتاج إليه المرء عند وقوفه أمام الله تعالى هو اليقين. يجب أن يتحلى بيقين بأن الله تعالى يملك كل القوى، وأن خزائنه كانت وما زالت وستظل مليئة دائما. عندما يسأل المرء بهذا اليقين فليعلم أن الله تعالى يملك جميع القوى ليستجيب دعواته ويعطيه مسألته في اللحظة نفسها. قال حضرته: على الإنسان أن يوقن بأنه واقف أمام السميع العليم الخبير القادر، الذي إذا فاضت رحمته لأنعم عليه بفضله حالا. فليدعه المرء ولا ييأس ولا يسيء الظن به، ولو فعل ذلك لفاز بالراحة عاجلا، ولحالفته أفضال الله الأخرى أيضا بالإضافة إلى فوزه بوصاله تعالى. فهذا هو الطريق الذي يجب اتباعه، ولكن دعاء الظالم الفاسق لا يجاب لأنه غافل عن الله. فما دام الوالد لا يكترث لابنه العاق الذي لا يقدره، فلماذا يكترث الله تعالى للإنسان الغافل عنه؟ فقد قال حضرته: ينبغي لجماعتنا أن تقيم علاقة صادقة مع الله تعالى، وتسعى لإيصال قواها الإيمانية إلى مرتبة اليقين، وهذا هو الهدف الذي جئت من أجله. وإذا كنتم لا تسعون لتحقيق هذا الهدف فلا فائدة من مبايعتي في هذه الحالة. فعلينا أن نسعى لزيادة حسناتنا باستمرار، وإقامة علاقة خاصة مع الله تعالى، وهذا هو الهدف من حياتنا، وهذا ما سيفيدنا في تقدم الجماعة. هذا ما سيحمينا من المشاكل والمصائب، وبهذا ستصل الجماعة إن شاء الله تعالى بالتقدم المستمر إلى المقام الذي وعد الله تعالى به.
لقد قال حضرته بأنه الأول من أعمال المسيح الموعود هو ما يظهره الله تعالى من آيات كما أظهرها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فهو يظهر الآيات الآن أيضا بالتسلسل نفسه. إنه يظهر آيات التقدم بنفسه ولا يزال يظهرها. قال حضرته: ذلك ليثبت الله تعالى أنه يسمع دعاءنا ويستجيب لها، وأن نصرته معنا، ولأجل ذلك يظهر هذه الآيات. ثم قال حضرته بأن الهدف الثاني من مجيئي هو إقامة علاقة بين العبد وبين الله تعالى. قال حضرته بأن من أفعال الله تعالى هو أنه يفي بالوعد الذي قطعه للنبي صلى الله عليه وسلم ويحققه. ثم وضع الله تعالى مسؤولية علينا أن نكون عبادا شاكرين له، وأن نؤدي حق عبادته، وأن نتقدم في إيماننا. عندما يحدث هذا فسننال فضل الله تعالى، وسنؤدي حق البيعة، ونحقق الهدف من الدخول في بيعة المسيح الموعود عليه السلام. قال حضرته: ما تحتاج إليه جماعتنا هو أن يزدادوا إيمانا ويطوروا يقينا ومعرفة حقيقية بالله تعالى، وألا يتكاسلوا ويتهاونوا في كسب الأعمال الصالحة، لأنه إذا كان أحد كسولا يصعب عليه الوضوء أيضا ودونك نهوضه للتهجد، فلو لم تنشأ القدرة على الأعمال الصالحة ولم يكن هناك حماس للتسابق في الخيرات، فلا فائدة من إنشاء الصلة معي. فإن لم تحدثوا تغييرا في أنفسكم، ولم تولدوا في أنفسكم حماسا لفعل الحسنات، وحماسا لعبادة الله تعالى، وحماسا لإظهار الأخلاق السامية، فلا فائدة من الدخول في بيعتي. قال حضرته: لا يدخل في جماعتنا إلا من يجعل تعليمنا دستور العمل ويعمل به جهد المستطيع. أما الذي يكتفي بتسجيل اسمه فقط ولا يعمل بحسب التعليم، فليتذكر أن الله تعالى أراد أن يجعل هذه الجماعة جماعة خاصة، والذي ليس في هذه الجماعة في الحقيقة لا يمكن أن يبقى فيها بتسجيل اسمه فقط، بل سيأتيه زمان حين يمكن لسوء حظه أن ينفصل عنها، بل وسينفصل عنها. لذا يجب أن تجعلوا أعمالكم قدر الإمكان تابعة للتعليم الذي تعطونه. قال حضرته: إن مثل الأعمال كمثل الأجنحة، فلا يستطيع الإنسان أن يطير إلى المدارج الروحانية بغير الأعمال. وكما تطير الطيور في الهواء بأجنحتها، كذلك الأعمال ضرورية لرفع الدرجات الروحانية. إذا كانت للإنسان أعمال، استطاع أن يطير إلى الأعلى ويقترب من الله تعالى. فلا يستطيع الإنسان أن يطير إلى المدارج الروحانية بغير الأعمال، ولا يقدر على أن يحصل على الأهداف السامية التي أخفاها الله تعالى تحتها. الطيور والحشرات تملك فهما، ولو لم تستخدمه، أي ما فطرها الله تعالى عليه وأودع طبعها، لما استطاعت إنجاز أعمال تصدر منها. فمثلا لو لم يملك النحل فهما لما استطاع أن يجمع العسل. كذلك كم يستخدم الحمام الزاجل الذي كان يستخدم قديما لنقل الرسائل فهمه، وكم من مسافات شاسعة يقطعها ليوصل الرسائل. كذلك تستخدم الطيور في أمور عجيبة أخرى. فمن الضروري أولا وقبل كل شيء أن يستخدم الإنسان فهمه ويفكر: هل الفعل الذي هو فاعله يطابق أوامر الله أو ينال مرضاته أم لا؟ فإذا تأمل في ذلك واستخدم فهمه، وجب عليه أن يستخدم يديه ولا يتكاسل ولا يتهاون. أي يجب عليه أولا أن يتدبر أن هذه أعمال الخير وعليه أن ينجزها، وأنها ستؤدي إلى نتائج حسنة، غير أنه يجب التأكد من صحة التعليم، إذ يحدث أحيانا أن التعليم يكون صحيحا، ولكن الإنسان ينخدع بسبب جهله وحمقه أو نتيجة خبث أحد أو كذبه. فهذا أيضا يحدث، أن الإنسان يخدع أحيانا
في فهم التعليم نفسه، لذا يجب فهمه أولاً. إذن من الواجب على كل أحمدي بشدة أن يسعى لإنجاز أعماله والتقرب إلى الله تعالى، ويتأمل بحياد، أي أولاً يجب أن يستعرض العمل، ثم يتأمل فيه، ثم يدعو الله، ثم ينجزه. ويجب أن يكون هدفه المتوخى الفوز برضوان الله فحسب، فعندما سنعمل بهذه الأمور فعندها فقط سنتمكن من تحقيق الهدف من بيعتنا للمسيح الموعود عليه السلام. ثم يقول حضرته في موضع آخر ناصحا برفع معايير العبادة: نالوا نصيبا وافرا من حب الله تعالى، وبذلك سيقام توحيد الله. فحين تقرون بأنكم تحبون الله وتريدون إقامة توحيده تعالى، فيجب تصديق ذلك، وهو يتطلب الضراعة والخرور على أعتابه. وإذا فعلنا ذلك فعندها سنقيم وحدانية الله تعالى في الحقيقة، ونعمل بحسب ذلك وننشره أيضا. ثم قال عليه السلام موضحا ما هو المراد من حب الله: إنما المراد منه أن يؤثر المرء مرضاة الله على والديه وزوجته وأولاده ونفسه وعلى كل شيء. فقد ورد في القرآن الكريم: فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. والجدير بالتدبر هنا أن الله تعالى لم يعلمنا أن ادعوا الله أبا لكم، وإنما أعطي هذا التعليم لئلا ينخدع أحد كالنصارى ولا ينادي الله أبا. فلو قال هنا أحد هذا يعني أن هذا الحب لله أقل من حب المرء لأبيه، فليعلم أن الله تعالى قد قال هنا أو أشد ذكرا دحضا لهذا الاعتراض. ولو لم يقل الله هنا أو أشد ذكرا لكان هذا الاعتراض في محله، ولكن هذه الجملة تفنده. يقول حضرته عليه السلام: كان لزاما لإقامة التوحيد الحقيقي أن تنالوا نصيبا كاملا من حب الله تعالى، والحب لا يثبت باللسان وحده ما لم تكونوا كاملين في الأعمال، أو ما لم يكتمل الجانب العملي، فلا يثبت ذلك باللسان وحده. فمثلا إذا ردد الإنسان كلمة السكر بكثرة فلا يشعر الإنسان بذلك الحلاوة في فمه، أو إذا أقر المرء بصداقة أحد ثم خذله عند المصيبة ولم يمسك بيده فلا يمكن أن يعد صديقا صدوقا. كذلك إذا كان الإقرار بوحدانية الله باللسان فقط مع الإقرار بالحب باللسان فقط فلا فائدة منه مطلقا، بل الحب يقتضي العمل أكثر من الإقرار باللسان. ولا أقصد من ذلك أنه لا أهمية للإقرار بالحب باللسان، كلا، بل إنما أقصده أنه يجب أن يصدق الإقرار باللسان بالعمل. لذلك يجب أن تنذروا حياتكم في سبيل الله، فهذا هو الإسلام، وهذا هو الهدف الذي أرسلت من أجله. فالذي لا يدنو الآن من هذا الينبوع الذي فجره الله تعالى لهذا الغرض سيبقى محروما حتما. قال حضرته: يجب أن تعيشوا على هذا المنوال لإقامة التوحيد الإلهي، وليس من الضروري أن يقف كل واحد منكم حياته ويتوظف عند الجماعة، بل المراد أن لتبليغ رسالة الله تعالى والعمل بتعليمه يجب أن تنذروا حياتكم بحيث يظهر من أعمالكم أن حياتكم لله تعالى، وإذا عشتم على هذا النحو فسوف تفلحون. فقد قال عليه السلام: يجب أن تعيشوا بحيث لا يكون هدفكم كسب الدنيا فقط، بل يجب عليكم بعد بيعة المسيح الموعود عليه السلام أن تبذلوا كل جهد لإقامة توحيد الله ونشره في العالم.
فعندما تفكرون على هذا النحو فسوف يؤدي كل أحمدي دوره ويسعى جاهدا لرفع لواء توحيد الله ونشره في العالم والإتيان بالناس تحت لواء النبي صلى الله عليه وسلم. ففي رمضان هذا حين تعهدنا بأننا سنهتم بعبادتنا ونتخلق بأخلاق سامية ونسعى لأعمال صالحة وننشر التوحيد الإلهي، فلا بد من بذل الجهود من أجل ذلك أيضا، ويجب أن لا تنتهي تلك الجهود بنهاية رمضان، بل يجب أن تستمر طوال العام، وعندها يمكن أن ننال الهدف من حياتنا. وإن لم يحدث ذلك فلن نحقق الهدف من بيعتنا للمسيح الموعود عليه السلام التي عملناها استجابة لأوامر الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم، ولن تفيدنا تلك البيعة ولن نجني الفيض المترقب من البيعة. لذا يجب أن نضع في الحسبان دوما أن علينا أن نحدث في نفوسنا تغييرا طيبا ملحوظا بعد البيعة، وأن الأدعية التي قمنا بها والحسنات التي أحرزناها في رمضان يجب أن نداوم عليها طوال الحياة. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في موضع: إذا عشتم كأناس ماديين فلا جدوى من توبتكم على يدي، إن التوبة على يدي تقضي موتا لتنالوا ولادة جديدة في حياة جديدة. إن لم تكن البيعة من القلب فلن تسفر عن نتيجة. إن الله يريد منكم ببيعتي إقرارا من صميم الفؤاد، فالذي يقبلني بقلب صادق ويتوب من ذنوبه توبة نصوحا يغفر الله الغفور الرحيم ذنوبه حتما، ويصبح كما ولدته أمه فتحميه الملائكة. فإذا كان في قرية شخص واحد صالح فسينقذ الله القرية كلها من الدمار من أجل ذلك الصالح، ولكن عندما يحل الدمار يتعرض له الجميع، ولكن الله تعالى مع ذلك ينقذ عباده الصالحين بطريقة ما. فسنة الله تعالى أنه إذا كان هناك صالح واحد ينقذ بسببه الآخرون أيضا. في ظل الظروف العالمية الحالية علينا أن نبذل قصارى جهدنا لحماية أنفسنا وأجيالنا والعالم كله، ونسعى لإقامة التوحيد في العالم ولجمع الناس تحت راية النبي صلى الله عليه وسلم. ولتحقيق ذلك علينا أن نحدث في أنفسنا تغييرا ملحوظا دائما، ونجعل الدعاء المستمر جزءا من حياتنا لكي نتمكن من حفظ أنفسنا ونحافظ على سلامة العالم أيضا، فالعالم يتجه بسرعة كبيرة نحو الدمار. والله تعالى إذا شاء فيمكن أن يهيئ الأسباب لإصلاح العالم ويغير قلوبهم فينجو من هذا الدمار. وإذا كان الدمار آتيا فإن الله تعالى سينجي المؤمنين منه، وللنجاة منه من الضروري أن نؤدي أعمالنا بطريقة تجعل فضل الله تعالى ينزل علينا بانتظام. نسأل الله تعالى التوفيق لنحرز إدراكا حقيقيا كيف نحافظ على عبادتنا، وكيف ننشئ علاقتنا بالله تعالى، وكيف نسير على سبل التقوى، وكيف نظهر الأخلاق العالية، وكيف نقيم التوحيد في العالم، وكيف ننقذ العالم من الدمار، وكيف نحمي أنفسنا من دمار العالم وهجماته. وعندما تتحقق هذه الأمور ويتولد فينا هذا الإحساس، فعندها فقط سنكون قد أدينا حق بيعة حضرة المسيح الموعود عليه السلام. وفقنا الله لنؤدي حق هذه البيعة، وأن يجعل رمضان هذا جالب البركات لنا، وأن ينعم علينا برحمته وفضله وبركاته، وأن نكون من المؤدين لحق عبادة الله تعالى في الأيام القادمة من رمضان وطوال العام حتى رمضان المقبل، وأن نكون من المؤدين لحقوق عباده أيضا. وفقنا الله لذلك.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر